هذه القصة صارت في زمن قبل جيل الطيبين. في هذاك الزمن ما كان الكل يمتلك سيارة عشان يسافر عليها أو يتنقل عليها. بطل قصتنا هو من الناس اللي ما كان يمتلك سيارة، كان يسافر دائما على رجوله، وأي منطقة يوصلها أو أي قرية أو أي مدينة كان يتزود بالماء والأكل، وبعدين كان يواصل طريقه إلى أن خلص منه الماء والأكل، وكان يمشي مسافات طويلة ينتظر أنه يوصل لأي قرية أو أي مدينة عشان يتزود بالماء، يتزود بالأكل. ولكنه وصل إلى قرية شبه مهجورة. ظل هذا الرجال يدور في القرية يدور على السوق عشان يشتري له أكل، يشتري له ماء، ولكنه ما لقى يعني فيها أسواق، أو ما لقى فيها عالم كثير، والناس كانوا يطلعونه باستغراب. بعد ما فقد بطل قصتنا الأمل أنه يحصل على الماء ويحصل على الأكل، ظل واقف عند قرية، لا مو قرية، مزرعة مزرعة شبه مهجورة. لا نخيل لا أشجار ولا أي شيء. شاف بنت جاية من بعيد، أقبلت عليه البنت وابتسمت وقالت له: أنت غريب عن هذه القرية صح؟ قال لها: أيوة أنا غريب. كيف عرفتي؟ قالت: أنا أعرف كل سكان القرية، واللي أنا ما أعرفه أعرف إنه غريب عن هذه القرية، بس أكيد إنك جيعان وأكيد إنك عطشان. تعال معايا للبيت، أنا راح أعطيك الأكل وراح أعطيك الماء وراح أعطيك كل اللي أنت تبيه. قال لها: لا، أنا بستناكي هنا، وأنت روحي تجيبي لي الأكل وتجيبي لي الماء وتعالي. قالت: مستحيل، لو جاء أبويا من الصيد وعرف إن فيه ضيف جانا وما أكرمناه راح يزعل علي، فأرجوك تعال معايا. راح بطل قصتنا مع البنت لبيتها بعد إصرار منها إنها تستضيفه في البيت. أول ما فتحت الباب دخلته على المجلس، طبعا الضيف جلس، البنت دخلت جوات البيت عشان تجيب له الأكل وتجيب له الماء. أثناء ما كان هو قاعد يستنى الضيافة أو يستنى الأكل، شم رائحة جدا نتنة، رائحة كريهة، ما قدر يتحمل إنه ياكل أي حاجة من يد البنت بعد ما شم الريحة هذه. يعني ريحة، يعني زي ما نقول بالعامية، لاعت كبده من الريحة الكريهة هذه. فالبنت جابت الأكل وجابت الماء حطته، قالت له: تفضل، ثواني وأبويا جاي. طبعا الضيف ما قدر ياكل، وإنما سحب المخدة وحط راسه وقال برتاح شوية على بال ما يجي أبوها. طبعا أثناء ما كان حاط راسه لسه ما نام، سمع باب الشارع ينفتح ويتسكر، وسمع البنت تتكلم مع أبوها. كانت تقول مد أبوها: توفقت في الصيد اليوم؟ كان أبوها يقول لها: لا ما توفقت، أنت توفقتي؟ قالت: أفا عليك، توفقت. قال: كفو بنتي، إيش جبتي، رجال ولا مرة؟ قالت: لا أبوي جبت رجال، وعانى في المجلس وأكل الأكل والحين في سابع نوم. طبعا لما سمع الضيف هذا الكلام فعلا سوى روحه نايم. دخل عليه الرجال وبدأ يلمس أرجله، بدأ يلمس أفخاذه، أكتافه، بطنه، راسه. قال ميد بنته: خلاص هذا يعشينا ويعشي جماعتنا كلهم، انتي جهزي القدر وجهزي السكاكين، أنا بروح أعزب الناس على العشاء وجاي. قالت هي: إن شاء الله. وما زال الرجال مسوي روحه نايم. لما أبوها طلع وسكر الباب، الضيف الضيف أثناء وجوده في المجلس لاحظ وجود شباك يطل على واحدة من أحوشة البيت. فتح الشباك هذا بصورة جدا صغيرة، لاحظ البنت مطلعة قدر كبير وكانت تحد سكاكين، وكان عندها مرمي في الحوش عظام جماجم، كتف، يد، رجل، فخذ، يعني بقايا بشر. في بعضها اللي صار عظام وبعضها اللي لسه يعني قاعد الدود ياكله. فاكتشف انه طاح فعلا عند سعليين. قام سكر الشباك. على تسكيرته للشباك البنت انتبهت ان الشباك تسكر. طبعا الضيف تسحب وطلع مع باب المجلس وراح الباب الشارع. اول ما فتح الباب جته البنت قالت له: وين رايح؟ الحين ابوي جاي. قال: سلميني على الوالد وانا خلاص ماشي وفي امان الله.
طلع الضيف مع الباب وما اكترث أبدا لكلام البنت. طبعا البنت عرفت انه اكتشف انهم سعليين. بدأت البنت تركض وراه وهو يركض. كانت البنت أثناء ركوضها كانت تصرخ بصوت عالي صرخات جدا غريبة. عرف الضيف انها هي قاعدة تصرخ الصرخات هذه تنادي السعليين والسعلوات، وكل مكان كانت تمر من عنده يتواجد فيه سعلي أو سعلوة كانوا يركضون معاها وراء الضيف. طبعا الضيف ظل يركض على أنه ميت من العطش وميت من الجوع، إلا أنه أصر على عمره أنه يواصل الركض وهم ما زالوا يركضون وراه. لما يأس منهم وعرف أن ما في فكة أنهم ماكلينه خطر على باله خطة إنه يموههم، فقال يا رياجين روحوا وراكم لا ياكلونكم. طلعوا سعليين وسعلوات. جماعة السعالي والسعلوات لما سمعوه يقول هذا الكلام توقفوا عن الركض واعكسوا الاتجاه، راحوا يركضون خلف الناس الوهميين اللي هو كان يكلمهم. قالوا بدل ما نركض ورا واحد يكفينا بس وجبة عشاء، نركض ورا جماعة ممكن يكفونا وجبة عشاء وغداء الأيام كثيرة. طبعا راحوا يركضون بالاتجاه المعاكس، والضيف ظل راكض إلى أن خرج خارج القرية. طبعا لما خرج خارج القرية واصل طريقه وترك السعلين والسعلوات في قريتهم، وقدر ينجو بهالحيلة البسيطة. هذه نهاية حكايتي لهذا اليوم، أتمنى أنها تكون نالت على إعجابكم ورضاكم. ألقاكم إن شاء الله في يوم آخر في حكاية قادمة إذا في العمر بقية. تصبحون على خير.